أنا مو وثقت بيك، ليش هيج تستغلني؟ أنا مو انطيتك أعز ما عندي. انت مقتنع باللي تسويه؟ تفضل يمه. انا بالطفل اللي ابنك موته. الكذبة بدأت تكبر. يا طفل. يلا حبيبي، خذ سيارتك وروح. انت شو عندك ويا طليقتي؟ اذا ما دفعكم الثمن غالي ما اطلع خالد. يا خالد ما طلقنا، طلقك متزوج عليك. أين الطفل؟ ربي يحرمك من كل شي حرمتيني منه. إذا عشتي فأنت ميتة بنظري، وإذا متي فما راح أسامحك طول عمري. زين هاي الفترة كلها انت وين كنتي؟ من رجعتي ورجعت المصايب تنطر فوق روسنا. خالد، خابر الشرطة عليه، خليه يرجعوها للسجن. راح يجي يوم واعرف كل شيء صاير، واذا عرفت راح اندقكم. انت ليش ما تستوعبين انه بنتك ماتت؟ لا، بنتنا ما ماتت. زهرة عمري على MBC العراق، رمضان يجمعنا.